روى الإمام البيهقي في سننه عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم: من تعلم القرآن في شبيبته اختلط القرآن بلحمه ودمه، ومن تعلمه في كبره وهو ينفلت عنه فلا يتركه فله أجره مرتين. حديث أبا هريرة نبي محمد الرالقه نبرانقه كيسا إرقما ربي صلى الله عليه وسلم أكنا جدا نمني قافة درقكم ما يوكي قافة جولما أمري قافة قناماتي قرآن برتي قرآن نفوني في ديغة إساتي مكما نمني قافة دلومي يوكي من قدومي قرآن قرئي وسو قرآن نسربو إسار كابه كقرو إني قرآن سنين ديفني اتددبو فله أجران نمني سن من دا يوكين أجري لما كبجرا صلى الله عليه وسلم. قرآن قرؤون قافة جلما ديغا في فونسيتا قافة دلما دجال ملما سيتا يو لكمتي كيسي كي غوغي ملي قرآن ربي الرافقاتشون خسارة الدنيا فآكراتي. اللهم علمنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معجزان قرآن واهما منمو ربنا في افتيسي لا وانتي فمو كان الدنيا نقوتون التجايبمو سمونا تقوتي نقوتون سايقمون قوتون دملي جملي نماف قبتمون كن قدرة ربيتي نماف لاففمون كتابانا منتي دنيا رترقمو تقول حفظيدان نمان قبتمو ربي نلافسي شكري جننمو الحمد لله قالت رحماني أمني يا ربي رحمتك ديني